صديقاتي، اصدقائي، صباح الخير، مساء الخير، على حسب التوقيت اللي تشوفوا في هذا الفيديو هذا. درت هذا الفيديو هذا غير باش نقول لكم شكرا بزاف على التفاعل الزوين وعلى الميساجات اللي وصلوني من وراء ما لحت الجزء الاول من القصة ديالي من الدي جي للتجارة والفلاحه وداك الشيء. وصراحة انا فرحان وفي نفس الوقت مصدوم، ويلي واش الناس عجبهم هذا ال hate هذا وتفاعلوا معاه في شكال. واش هذا شجعني باش انني نلوح لكم الجزء الثاني في اقرب وقت. الجزء الثاني غادي يكون نهار الخميس، راني خدام عليه، واخا هو داكشي غير حكي عادي وصافي، ولكن خاصك تبني القصة مزيان، فنكتبوا داكشي زوين ونخرجوا واحد المحتوى اللي يعجبكم. الجزء الثاني تا هو تكون فيه تقريبا بحال هكاك شي 45 دقيقة ساعه. انا كنت عوال القصة كاملة غتكون فيها شي ساعة ونص، بقات القصة غتكون فيها شي 3 ديال السوايع، وغادي نلوحو تا هو في اليوتيوب والجزء الثالث في اليوتيوب، ومن بعد غنجمعهم لكم كاملين في قصة وحده يمكن تجي فيها شي 3 السوايع ولا شنو، نلوحها لكم كاملة في اليوتيوب، الناس اللي يبغوا يسمعوا القصة من الاول حتى الاخر. وحاجه اخرى، الناس اللي كيسولوني في الفيسبوك يقول لك علاش ما رحتيش في فيسبوك صحاب نجمه 6 وكذا، الخوت سمحوا لي راه ليس باليد حيله، راه كانت بغيت نلوح انا داكشي راه كنت هو نلوحو في الفيسبوك، اصلا صورته بهذيك ال forme اللي كتشوفوا فيها دابا ديال الفيديو طويل بحال هكا باش نلوح لكم في فيسبوك، ولكن الفيسبوك نسيت ما كيلوحش، ما كيقبلش الفيديوهات اللي فيهم اكثر من 2 جيجا. الجزء الاول راه بهذيك ال qualité اللي زعما شوية متواضعة خرجت فيه تقريبا شي 2 جيجا ونص ولا ما لا 3 جيجا، فسمحوا لنا الاصدقاء. غادي ولكن كاين الحل، الحل هو انه فاش غادي تلاح القصة كاملة غادي نشد داكشي غادي نقطعوا لاجزاء صغيرة ديال 10 دقائق 15 دقيقة على حسب الفواصل في الحكي وداك الشيء، وغادي نلوحهم لكم هنا فين متابعين في الفيسبوك، فكونوا هانيين. وشكرا لكاع الناس على التفاعل، وشكرا على الميساجات في الخاص وداك الشيء، والله الا اشياء تثلج الصدر. شكرا لكم بزاف ويومكم سعيد وفرجه ممتعة للجميع.